صديق عبه من البترول لين انه يزوع من زايد البترول خزانه، عبه ولا لك ولا لغيرك علي منه الفضل لله رب الكون سبحانه. صبحكم الله بالخير والرضا والنعيم. من حايل يا جماعة الخير إلى نفود قريبة من الجوف. النفود تبعد من حايل 300 كيلو، متوجهين لصاحب منقية العالميات والفحول الندر في الجزيرة العربية عبد الله بن دلمخ السبيعي، ونبي نستانس عنده في النفود، ومن الرجال اللي ينعنى لهم بكل أمان. هذول يشغلونا، نبى شاهي ونبى شاهي. هذه سيارة العاشة مغر اخذ واعطيهم اللي يبى اكل ولا تموين. تعالوا وامشوا، شاهد واختون انتم. اعوذ بالله. الحين احنا وش بعدنا عن حايل؟ حايل؟ إيه؟ حايل قريب. تبغانا نرجع على ثاني مرة ونجي؟ يا رجال انتم ادوختون، انتم التوقيفات هذه ليش؟ المؤاخرة يا رجال توانكنا مشققه ولا وش العلم؟ لا والله ما هي مشققه، مرة الفتح جاء. بعد وترى المواطن تشرب بنزين مع البرد يا ولد. لا هي الاوادم تاكل عيشه زيادة والسيارة تشرب بنزين زيادة. والله الكوب بكم؟ ب10. حساب شبكة ولا في الدفتر. خلينا النفود تعرفون ما مع الهوا دبل، لكن الربع ينسمون الكفرات عشان تمشي السيارات ما تغرز. يا رجال بعض السيارات لا تنسمونها، بعض السيارات لا تنسمونها، نسموا الهيلكسات اللي معاهم هيلكسات، اما العدد واللكسس لا على لكس لا ترجع له ولا ما ينسم ولا يشيل غير بيده. ليه؟ لا هذه معلم الى العلوم. والله لا تقصركم انتم. انتم الجيوب هذا اللي زعانف لا يحك لا يسوي لا يفعل. مغر بندر بندر ما عليه منه يا ولد، عشان البعارين والعلوم الطيبة والبل والله اللي يحرق ابو مندوب لو يجي بدون صدمة. والله لما نسمت اللي ريس عليك ابو عساف سحبت بالهيلك. انا؟ انت والله انغرس. قل خير والله لك نسم. شوف انا ما بقول كلام يحافيني الله عليه، لكن نسم ازين لك في نظريتي. اي نسم انه والله ما يك. اللي ما هي بنظريتك. ايه اضربه على 20. لا هين. اي والله كفرك هذا مروح في النفود هذا. هذا احسن كفر. والله لون هذا الحين مع النفود انه نروح الدلوب ابو لبنه؟ موقف على طول. احسن شيء الدلوب ابو لبنه. غير والله لا يعود ابو ترف وطرقته تقول رايح للحره. شيء ها لو ما نسي والله اللي يطلع لو ما نسي والله عبد 40 كله عين. وهنا ابو ترف والاسد قاعدين ينسمون اللكسس. ها من كم حطيتوه؟ من 10. من 10. لا عاد 10. 15. لا يقرص حصاة ولا انت ما تبع حصاة في الوجود طق مثل اخذت بنت الناس يا ولد. والله يا ابو ترف انت حتى صوت الهواء ما يبغى يطلع، تدري انها 10 والله ما يجي شيء. انت حاشمه؟ والله ظل شوي نافورة من وراه. سوق الجت وانا سوق اللكسس. لا.